هو اللي يوجد وراء الكرة في تنفيذ ضربة خطأ وسهلة. السلام عليكم، تحياتي وتحية للمنبر. كما كيعرف الجميع، انتم كتشوفوا الحصيلة وكتشوفوا كلشي، شفتوا على رقعه الميدان. تعادل بطعم الهزيمه، جوج ديال الفرص اللي كانوا سائحين لولا واحد اللقطة ديال الحسن النفاي، وكذلك واحد جوج ضربات جزاء اللي ما اعلنش عليهم الحكم، اللي كانت باينة في الشوط الاول. وحنا كتشوفوا الاتحاد الرياضي القاسمي، صراحة والله العظيم الا كنتاسف، كنتمنى من الفعاليات ديال المدينة والمجلس الجماعي وكاع الناس ديال المسؤولة انها دير واحد الحد من اجل وقف هذا النزيف هذا. وكما كتشوفوا بقى اليوم عرفت انقطاع ديال الالترا اللي ما دخلوش، بحكم هذا الشيء هذا اللي غادي به الفريق، ثلاثة ديال الهزائم. عندنا الدراري اللي نقدروا نعتمدوا عليهم، وخصنا انتدابات، يعني خصنا الدراري ديال بلغه الكره ديال الخبز، خصنا الدراري ديال الخبز. وما كتشوفوا بصحة لازاراي وجده ضربه الطريق دار التعادل ديالنا بالصحه، وعزاؤنا في واحد الشخص اللي كان معاهم في الطاقم التقني، الله يولي برحمة الله في النهار هذا. هو انتم كتشوفوا الماتش وتتشوفوا هاد اللعابه هادو اللي ما انا يومين ما تريناوش والفشوليه كاينه. ما فهمتش انا كيفاش دايرين هاد الدراري هادو مع هاد الفرقة هادي. وكتهضر مع شي لعاب ولا تتبغي تشرح ليه ولا كذا، تيكون تيدير راسو عارف شنو يدير هو باش يدخل وسط ال terrain، ما تيدير والو. تنشوفوا ما فهمناش حنايا، جايبين هاد 18 وهداك السبعة جايبينهم من قنيطره وعاطينهم سانتوس. علاش ما فهمتش؟ حنا ديالنا داك الدري سانتوس، عبد الكبير القميحي، الدري اللي في بالقصيري، بن الجلالي، الدراري مزيانين مشاو بالقصيري، علاش ما يلعبوش مع الفرقة؟ ما فهمتش انايا هادشي هذا. وزيدون تيهضروا على الفلوس، الفلوس الفرقة راه ما لقاتش الفلوس، هي اصلا ما لقاتش الفلوس. كون لقاو الفلوس كون راه قدموا استقالة. باش تعرف هادشي، كون كانت الفلوس كنت قدمت استقالة من عندهم كاملين، حيت هما تيتسناو هذيك المنحة ديالهم تخرج ويمشيو بحالهم. يعني حنا كنشوفوا ما دايرين، ما عاطيناش انتباه هاد الفرقة هادي، ما عاطينا لا حتى حاجة، ما كاين ما تنشوفوا والو. انت تشوف مباراة اليوم 0-0، ما فهمتش انا مستوى شنو نقول لك، مستوى التقني. لعاب كمل لعاب مكمل لعاب في هاد الفرقة هادي، ما كاينش شي مستوى اللي غيكون زعما اللي تيشرف الفرقة واللي تيشرف. كاين stress ياك السي الدراوي عند اللاعبين بزاف. واش اللعاب تيشدها تيحني؟ انا ما عمري شفت شي لعاب تيشد تيحني كره، فهمتي؟ ولكن اش غنقول لك، مساكن هاد اللعابه هادو مازال خصهم يتمرسوا مزيان، ومازال مازال مازال قدامهم طريق طويلة، وما بغيناهمش يساليو لنا حنا الفرقة، هما مازال لهم طريق. لكن عندهم طريق يمشيو يترينيو في فرق اخرين وياخذوا واحد الخبرة في فرق اخرين. اما حنا الفرقة راه حنا بغيناها زعما تزيد لقدام، ما بغيناش ترجع للور. ولهذا تنشكر كاع الناس اللي مساعدين هاد الفرقة، وكاع الناس اللي تيبغيو هاد الفرقة كيف حالنا حنايا، كنغيروا عليها وكنبغيوها من القلب وكنتمناو ليها الخير وصافي. هادشي اللي كاين. حسن بن عايدة الذي اعاد للخلف لمسانده الزملاء في خط الدفاع. sorry عبد العزيز هذا حسن بن عايدة وعمر مكناسات.